ايوه. انت تاني فين اخويا؟ وليكي عين تيجي، مش خايفه البسك مصيبه زي اللي لبستها لك المره اللي فاتت؟ طب كويس انك عارفه ان انت ملبساني مصيبه وانت اللي كنت عايزه تعمليه. فكرك انه كان هيصدقك انت ويكذب مراته حبيبته؟ لا طبعا، ازاي ان هو يكذب مراته حبيبته؟ يصدق ان اخته هي اللي كانت عايزه تخلص منه. بس فمشي يحصل لك بدل ما انت فاهمه. يا عبدو، برضو ده ايه البجاحه يا عبدو. بس كده ماشي. يا عبدو تعالى شوف البجاحه اللي كانت جايه، كانت هتموتك، جايه برجلها تاني. امشي اطلعي بره. سمعتي؟ امشي اطلعي بره. سمعت انتي؟ امشي اطلعي بره. انت بتقول انا يا عبدو؟ اه بقول لك انتي. ده انا مراتك حبيبتك، ده دي اللي كانت عايزه قبل تموتك. اي كلام وقبل اي عتاب وقبل اي حاجه، مبدئيا كده انت طالق بالتلاته. عشان واحده كلبه وخسيسه زيك ما ينفعش تقعد على ذمتي. انا عايز افهم حاجه بس، انا قصرت معاكي في ايه؟ نقصتك ايه علشان خاطر عايزه تموتيني؟ ده هي ما انت صدقتها؟ هي؟ هو انت مفكره ان اختي اللي من لحم ودمي، اللي ماليش الا هي واخويا في الدنيا، هتبقى عايزه ان هي تقتلني؟ ده انت غلبانه قوي، غلبانه وعبيطه.